أحبائي الكرام، مساء الورد وأهلا بكم معي في هذه الأمسية. فترة نتاع موسم أعياد، درت وصفة، يعني ركزت كل وصفاتي هذه مؤخرا للحلويات، وجبت لكم اليوم هذه الوصفة اللي درتها بكأس نتاع فول سوداني، كأس نتاع بسكوي، 400 غرام نتاع شوكولا بيضاء فقط. أول خطوة خديت الكاوكاو نتاعي، شحرته هكا في الزيت histoire قليته un petit peu. مجرد ما يحمر معايا نطفي النار، لان الزيت غادي يتواصل باش تحمر الكاوكاو، دونك يفو فريمون اتاندر. طفيت على الكاوكاو ورحيته ريحي يعني ولا ناعم حتى يولي يطلق واحد الزبده. من جانب تاني حطيت الشوكولا نتاعي البيضاء، حطيتها على بخار ماء دوب. كان معايا هاد المول تاع السيليكون، حطيت عليه طبقه هكا تاع شوكولا بيضاء اللي دابس معايا. وحطيتها في الثلاجة لمدة نصف ساعة. بمجرد ما حسيت نتاع الطبقة نتاعي هذه تاع الشوكولا البيضاء دابت، غادي نمر البسكوي نتاعي كيفاش ندير نخدمه. يعني الطبقة الثانية اللي درتها بهذاك البسكوي والكاوكاو والفول السوداني. اذا خديت الشوكولا البيضاء نتاعي اللي كانت دابت على بخار ماء، ضفت لها الفول السوداني، وتدريجيا بديت نضيف البسكويت اللي كنت رحيته، باش هكا زعما نحاول نتحصل على ان تكستور، على قوام يكون شويه يعني جاري. يخصها فريمون لاباط نتاعي تكون شويه جاريه، ما تكونش ناشفه. كما يوضح الفيديو، من وصلت لهذا القوام تماما كما راكي تشوفي فريمون زعما كيما اون بوماد، بديت نملي هذوك خرجت لي مول تاعي تاع السيليكون من الثلاجه، وضفت طبقه نتاع البسكوي. الوصفه سهله، حتى هذا المزيج نتاع البسكوي مع الفول السوداني رطب، يعني يساعدك في ليطالاج، يعني يساعدك باش هكا ديري في المولاج بكل سهوله. ومن بعد رجعتهم للثلاجه لمده ساعتين على الاقل. رائعة بصراحة، حتى في المذاق لذيذة جدا. غير واش هي نصيحة، يعني خرجي اللي تقدميه للضيوف ولا الأهل، والباقية خليه في الثلاجة، بما أنها سي دو شوكولا يعني تذوب وشوية من بعد سو دي فورم، باش يبقى لك الشكل والقوام كما هو. خليها احتفظي بها في الثلاجة، وخرجي الكمية اللي تبغي تقدميها. هنا تكلمت، غادي نكلمكم في التزيين، يعني تبقى على حسب الذوق وعلى حسب المتوفر عندك في البيت. يعني انا درت لك كالكو توش، يعني حاولت نديكورها بواحد اللمسات جوست histoire de vous donner quelques idées، يعني باش نعطيكم واحد الافكار. كان عندي لاكول اليمونتير، اذا غذائي. حطيت عليه هاد لي فلور اللي متوفرين في المحلات اللي يبيعوا كل مستلزمات الحلوى، وضفت هاد لي فوي دور، يعني لمسات طفيفه جدا بور نو با شارجي لو بيسكوي نتاعنا، باش ما نشارجيوهاش بزاف. اذا كان هذا نموذج تاني. عندي هاد لابوم تاني دوغي اللي هكا جي اسبيري جوست ان تي بو هكا ينتوش خفيفه جدا فوق الحلوه نتاعي. نفس الشيء حطيت عليها لمسات نتاع لي فوي دور كي سون تري كلاس، كيعطيو واحد اللمسه راقيه وانيقه لشكل الحلوه نتاعنا. هكذا ضفتها،
والشكل الثالث خليت الحلوه نتاعي طبيعيه تماما كوم جلي ديمولي، يعني كما كانت من خرجتها من الثلاجه. ضفت عليها لمسات خفيفه نتاع الاوراق الدوغي وخليتها. الان فتحت حبه امامكم باش تشوفوها في الوسط كيفاش دايره. المذاق لا يوصف، نخلي لكم حتى الحكم، ساترك لكم الحكم من ديروها، واعطوني ارائكم والنتيجه اللي توصلتها في التعليقات. اتمنى احبائي ان هذه الوصفه تكون عجبتكم، والى لقياكم احبائي في وصفات اخرى ان شاء الله. تقبلوا كامل تحياتي وصحه فطوركم.